الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون ما شاء الله ما شاء الله وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم
بارك الله بارك الله. وإليه بارك الله في عمرك. الله ما شاء الله ما شاء الله. أمير النغمات. ما شاء الله الله في عمرك. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، شان قرآن. ما شاء الله. بارك الله في عمرك.